السلام عليكم. هذه قناة مهتمة بالحوار الإسلامي الإلحادي. لو أنت مهتم بهذا الموضوع أدعوك للاشتراك في هذه القناة وتفعيل زر الجرس. في جريمة من أكبر الجرائم بتحصل النهاردة في الغرب، محدش تقريبا بيتكلم عن هذه الجريمة. صمت عالمي غريب ومدهش تجاه هذه الجريمة، وأنا اتكلمت عن هذه الجريمة قبل كده في حلقات كتير على قناتي، وإذا بي أفاجأ إن الدحيح اتكلم عن نفس هذه الجريمة لكنه صدمني، خيب ظني تماما. تعامل مع هذه الجريمة ببرود مدهش، بل ودعانا لتجاهل هذه الجريمة وعدم التركيز معها يا عزيزي. والأخطر من كل ده إنه ما قالناش ليه بتحصل هذه الجريمة يا عزيزي. إنها جريمة قتل الأجنة يا عزيزي. جريمة قتل الأجنة غير المرغوب فيها في الغرب، واللي وصلت لأرقام فلكية يا عزيزي، أرقام مخيفة يا عزيزي. ده موقع بيعرض أعداد الأجنة التي تم إجهاضها عمدا السنة دي، ولغاية وقت تصوير هذه الحلقة في 20 مليون جنين تم قتلهم عمدا، والسنة لسه ما خلصتش. أعداد رهيبة، إبادة مرعبة لم يشهد لها التاريخ مثيلا، نازية جديدة في الغرب ومحدش واخد باله. نشوف الدحيح بيقول إيه عن هذه الجريمة، وعاوزين نعرف إيه هو السر وراء هذه الجريمة، إيه هو المبرر وراء ارتكاب هذه الجريمة، ولماذا هناك صمت عالمي تجاه هذه الجريمة. ايه هو السر اللي بيخجل الدحيح انه يعلن عنه؟ نسمعه الاول وبعد كده نشوف هذا السر. بس الحقيقة يا عزيزي إن أكبر حدث قتل ناس كان إبادة جماعية. إبادة مش بتحصل للمسلمين، مش بتحصل للتوتسي ولا الروهينجا. أكبر إبادة جماعية حصلت كانت للبنات. في كتاب Unnatural Selection، الكتاب الحائز على جائزة البوليتزر، الكاتبة مارا فيستندال بتقول إن في أكتر من 160 مليون بنت المفروض كانوا يبقوا موجودين وسطنا. كتير من الأسر الصينية تلاقي ده الله ده ست حامل في بنت وإحنا مسموح لنا بطفل واحد بس، ومعلش إحنا عايزين ولد. ومن هنا كتير من الأسر لما كانت تعمل سونار وتلاقي إن المولود بنت تقرر تجهض وتحاول تاني. وده يا عزيزي واحد من أهم الأسباب اللي تخلي العالم بتاعنا النهارده ناقص 160 مليون بنت. عزيزي المشاهد الجميل، على حسب كلام مارا فيستندال، فجهاز السونار اللي بيكشف جنين الاطفال ادى انه يخفي ناس اكتر من اللي اخفته القنبله النوويه 80 مره على الاقل. دلوقتي يا عزيزي اب وام صينيين لابسين شيك ومحترم يروحوا عياده فخمه جدا ومجهزه ومكيفه، يقابلهم دكتور معاه احسن الشهادات العلميه وبجهاز متقدم تقنيا زي السونار يكشف لهم ان الجنين بنت، فبرضه يقرروا يقتلوها، يمكن بدم اقل او وحشيه اقل، بس يا عزيزي النتيجه واحده، وقت بس بشياكه. انت عارف يا عزيزي المشكله بالنسبه لي مش في ال 160 مليون بنت اللي اختفوا، دول ماتوا الله يرحمهم، خلاص المفروض هم ارتاحوا من الدنيا ومش حاسين باي معاناه في العالم، لان المعاناه دي بالنسبه لهم ما بداتش اصلا. المشكله الحقيقيه في ال 160 مليون راجل. عايزين مشاهد احنا هيبقى عندنا 160 مليون سنجل سنجله مطلقه. انت عارف يا عزيزي المشكله بالنسبه لي مش في ال 160 مليون بنت اللي اختفوا، دول ماتوا الله يرحمهم، خلاص المفروض ان هم ارتاحوا من الدنيا ومش حاسين باي معاناه في العالم، لان المعاناه دي بالنسبه لهم ما بداتش اصلا. المشكله الحقيقيه في ال 160 مليون راجل. عايزين مشاهد احنا هيبقى عندنا 160 مليون سنجل سنجله مطلقه. يا عزيزي كل اللي همك في الموضوع الشباب السنجل، سنجله مطلقه، سنجلة مطلقة، هو ده اللي شغلك. ما همكش قتل 160 مليون بنت في الصين، ده غير أضعاف هذا العدد في أوروبا وأمريكا. المشكلة مش في ال 160 مليون بنت، المشكله بالنسبه لي مش في ال 160 مليون بنت اللي اختفوا، المشكلة في السناجل. سنجله مطلقه. طبعا أسلوب غير مقبول في عرض جريمة من أكبر الجرائم في تاريخ الجنس البشري، جريمة ما زالت تحصل الآن وأنا بتكلم معاكم، وهتفضل تحصل لغاية ما يبقى فيه ضغط عالمي لإيقاف هذه الجريمة. أنا أصلا مش شايف جريمة على وجه الأرض مرت على تاريخ البشر أعظم من هذه الجريمة إلا جريمة الكفر بالله عز وجل. قتل الجنين، الجنين الذي يقتل بعد نفخ الروح، هذا قتل نفس بالإجماع. أنت بتقتل ملايين كل سنة والعالم في صمت قذر، صمت فعلا مقرف، محدش عاوز يتكلم. ما هو السر الذي لم يعرضه الدحيح؟ السر يا عزيزي في كلمة واحدة قالها الدحيح بنفسه لكنه قالها غلط. في كتاب Unnatural Selection، في كتاب Unnatural Selection. هو ده السر.
الناتشورال سيلكشن، بس هو الصح ناتشورال سيلكشن مش الناتشورال، لأن احنا من الطبيعة فيبقى ناتشورال. يعني ايه بقى ناتشورال سيلكشن والناتشورال سيلكشن؟ ما معنى هذا الكلام وما علاقته بقتل الأجنة؟ المعلم اللي انتوا شايفينه في الصورة ده اسمه تشارلز داروين. داروين وضع من حوالي 160 سنة كتابا عن تطور الكائنات الحية من خلال الانتخاب الطبيعي Natural Selection. قال لك الكائنات الأقوى بتقهر الكائنات الأضعف، فبيحصل تطور، بيحصل Natural Selection. البقاء بيكون للأصلح Survival of the Fittest. دي نظرية التطور باختصار. طبعا عملت حلقات تفصيلية في الرد على هذه الخرافة، عملت 7 حلقات ضمن دورة تحصين العقل المسلم، وعرضت فيها 10 مليون دولار. 10 مليون دولار للي يأتي بدليل علمي تجريبي واحد على صحة كلام المعلم ده، على صحة ان الانتخاب الطبيعي او الطفرات ليهم اي دور في اخراج الكائن الحي من داخل حوضه الجيني الى نوع اخر. الكلام ده مش بيحصل الا في افلام الخيال العلمي، ورابط الحلقات دي في اول رابط في وصف الفيديو. كل التجارب العلمية المحترمة، وأنا عرضت بعضها في هذه الحلقات، كلها بتعترف وتقر أن الانتخاب الطبيعي لا يعمل ولا يطور ولا ينتخب. مفيش حاجة اسمها Natural Selection يا عزيزي. لكن للأسف هذه النظرية على افتقارها العلمي مقبولة عالميا، لأنها المستند الوحيد للفلسفة المادية. فأغلب الجامعات في العالم بتدرس أن هناك صراع تنافسي يقهر فيه الأقوى الضعيف، وده اللي بيعمل تطور، للكائنات الحية. والبشر بما أنهم من ضمن الكائنات الحية فبتجري عليهم نفس هذه القوانين. الصراع التنافسي بيحصل أيضا بين البشر. الكلام ده الكلام ده خطير جدا، أدى لحروب عالمية. الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية من تحت راس هذا الكلام، العرق الأرقى والعرق الأدنى والنازية وهذا الكلام المتخلف من تحت رأس هذه النظرية، نظرية التطور. اتعملت معسكرات إبادة جماعية كان بيتم فيها قتل الضعفاء والمرضى في قلب أوروبا من 80 سنة بس. هذه المعسكرات من تحت رأس الداروينية. اقرأوا عن معسكر أوشويتس، إبادة مرعبة للبشر. لماذا؟ لأنهم أضعف، لأنهم مرضى، لأنهم عرق أدنى، لابد أن يبادوا عشان يحصل تطور، عشان يحصل انتخاب طبيعي Natural Selection. وما ينفعش تساعد المريض أو المعاق أو الضعيف. انت كده بتضر النظرية، بتضر التطور، مش هيحصل تطور. انت كده بتعطل الانتخاب الطبيعي، بتعطل الناتشورال سيلكشن. ده مش كلامي، ده كلامهم. Darwinism should be applied to human societies. Darwin worried that civilized societies were harming humanity by helping the poor, caring for the sick, and otherwise saving those who nature would have killed off. أظن مفيش أوقح من كده. طبعا الدحيح للأسف بيؤمن بهذه النظرية، بيؤمن بنظرية التطور، بيؤمن بهذه النظرية الإجرامية اللا علمية. عشان كده لم يذكر السبب وراء ارتكاب جريمة قتل الأجنة. هيبقى شكله وحش لو قالك أن هذه الجريمة المرعبة التي يقتل فيها المئات من الملايين مصدرها نظرية التطور، وفي نفس الوقت أنا أؤمن بهذه النظرية. هيبقى شكله وحش. الحاجات اللي اسمها الاتيفيزمز، اللي هي الحاجات اللي بتبقى مستخبيه في الحمض النووي بتاعنا من اثار اجدادنا. هتلاقي مثلا احيانا اطفال بيتولدوا عندهم ديل، من اثار اجدادنا الحيوانات، ده قصده. فالدحيح للاسف بيؤمن بنظريه التطور، طبعا بغض النظر ان مفيش في تاريخ البشر انسان اتولد بديل. مفيش هذا الكلام. لم يحصل في تاريخ الجنس البشري أن جنينا اتولد وعنده ديل، أو كان عنده ديل في المرحلة الجنينية. هذا لم يحصل.
ولم يثبت في تاريخ الجنس البشري. والمرجع قدامكم على الشاشة. الدحيح وأنا آسف بيقول كلام غلط علميا. وأيضا بغض النظر إن الدحيح قدامه 10 مليون دولار، 10 مليون دولار لو جاب دليل علمي واحد على هذه الخرافة. وطبعا ال10 مليون دولار مش من جيبي، ده من الجمعية الملكية للعلوم بلندن، هي اللي تم فيها عرض هذه الجائزة. بغض النظر عن كل ده، فنظرية التطور هي المبرر لارتكاب هذه الجريمة، جريمة قتل الأجنة، قتل مئات الملايين من الأجنة في رقبة هذه النظرية. نظرية التطور يا عزيزي فيها حاجة اسمها أنتوجوني ريكابيتيوليتس فايلوجوني. الأجنة بتمثل مراحل حيوانية مختلفة. الأجنة بتمر في بطن الأم بمراحل حيوانية مختلفة. الجنين عبارة عن حيوان وبالتالي ليست له قيمة. الكلام ده في النظرية. بناء على هذا الكلام المتخلف تم سن القوانين التي تبيح قتل الأجنة. تم تشريع القوانين التي تبيح للمرأة إنها تقتل جنينها في الغرب وفي الصين. ما هو الجنين عبارة عن حيوان، مفيش مشكلة خلاص. وتقبل الناس قتل الأجنة غير المرغوب فيها بمنتهى الأريحية، ما عندهمش أي مشكلة. ما هو أنتوجوني ريكابيتيوليتس فايلوجوني، الجنين حيوان. If ontogeny recapitulates phylogeny, then children are somewhat closer to our roots as primates in the arboreal forest. الأطفال أقرب للحيوانات التي تعيش على الأشجار. ده مش الأجنة بس اللي طلعوا حيوانات، ده كمان الأطفال أصبحوا حيوانات. اقتل طفلك. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم. عرفتوا السر؟ هو ده السر الذي لم يقله الدحيح، أن نظرية التطور وراء هذه الجريمة هي المبرر لارتكاب هذه الجريمة البشعة. ما ينفعش نسكت عن هذه الجريمة، لازم يكون في ضغط عالمي لإيقاف هذه الجريمة. النهاردة بيتم قتل الأجنة الضعيفة التي لا حول لها ولا قوة. مستغلين في هذا صمت العالم، مستغلين التبرير الدارويني لهذه الجريمة. ما داروين قال لنا نقتلها عادي، ايه المشكلة؟ دي حيوانات. النهاردة لو حضرتك ماشي يا عزيزي في شوارع أمريكا وأوروبا هتلاقي صناديق زي دي في كل مكان. بدل ما ترمي ابنك في الزبالة حتى يموت، ضعه مشكورا في هذا الصندوق. أمريكا وحدها فيها عشرات الآلاف من هذه الصناديق. يعني خلاص الموضوع أصبح ممنهج. عمليات القتل للأجنة أصبحت مبررة وتجري كل دقيقة بالعشرات ومحدش عاوز يتكلم. الإلحاد وهذه النظريات الإجرامية اللا علمية هي أكبر خطر يهدد الإنسان، يهدد معنى الإنسان. كنت أتمنى أن يتجرد الدحيح لله ويقوم بعمل حلقة، يعمل حلقة نصرة لهذه الأجنة البريئة. يمكن بالمشاهدات اللي عنده كتير يعمل ضغط ولو بسيط يقلل بيه أعداد هذه الجرائم. ربما ينقذ جنين واحد، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. لله يا أخي، ثم لهؤلاء الأبرياء اللي بيقتلوا بلا ذنب. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. طيب هنا سؤال، اشمعنى الصين يعني هي اللي منتشر فيها قتل الأجنة بصورة مرعبة زي ما الدحيح قال؟ لأن الصين ببساطة من أكثر دول العالم في نسبة الإلحاد. نسبة الملاحدة في الصين بتزيد على 90%. 90% من الشعب الصيني ملاحدة، 7% فقط بيعتنقوا ديانة. كلما انتشر الإلحاد كلما انتشر الخراب والقتل الممنهج، وكلما صار الإنسان رخيصا بلا قيمة. لن تعرف معنى الإنسان وكرامة الإنسان وحق الإنسان إلا بالدين والفطرة. فقط من خلال الدين تعرف أنك مكلف، تعرف أنك مكرم، أنك مركز هذا العالم، مركز هذا العالم قيميا وتكليفيا ودينيا. فأنت أيها الإنسان مش حيوان
ولا الجنين الذي في بطنك حيوان. تعرفين هذا من خلال الدين ومن خلال فطرتك. للأسف نظرية التطور تمسخ الفطرة. لازم تبعدي هذه النظرية عن عينك علشان تشوف العالم بصورته الصحيحة، وأن الإنسان هو الكائن الوحيد المكلف في هذا العالم. ولو ابتغيت أيها الإنسان كرامتك في غير الدين والفطرة والله لضعت وسفهت نفسك. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. ترغب عن الدين تسفه نفسك. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. يقول نجيب محفوظ الذي قضى سنوات من عمره متأثرا بالمادية، يقول في آخر حياته: الله وحده هو الذي يعطي القيم معناها، الله وحده هو الذي يعطي الوجود معناه، بدونه لا معنى للوجود، لا معنى للقيم، وبديله هو العبث اللا معنى. هذه الجريمة، هذه النازية الجديدة التي تحصل اليوم في الغرب وفي الصين تفضح الإلحاد، تكشف تأثير الفلسفات المادية على السلوك الإنساني، وكيف أن هذه الفلسفات تدمر معنى الإنسان، تبيد من الناس. ليس أخطر على دين الناس ودنيا الناس من هذه الفلسفات المادية. هذه الجريمة كشفت شيئا من طبيعة هذه الفلسفات، أظهرت للناس حقيقة هذه الفلسفات بلا مساحيق تجميل، بلا كذب ولا تلميع. كفانا الله شر الإلحاد وشر هذه الفلسفات المادية. وأي حد متأثر بالإلحاد، أي شاب منكم متأثر بالإلحاد، أنا أنصحه بكتاب الإسلام بين الشرق والغرب لعلي عزت بيجوفيتش رحمه الله. من أجمل الكتب، بيطلع لك خبايا الإلحاد، بيكشف ليك أن الإلحاد لا يمكنه إطلاقا تحليل ظاهرة الإنسان. ما يعرفش يعني إيه إنسان، لا يعرف ما معنى الإنسان. الإنسان لا يستوعب إلا بالإيمان بالله، لا يستوعب إلا بتسليمه بفطرته، إلا بالعبودية لله عز وجل. بالعبودية تعرف أنك إنسان. اطلعوا على هذا الكتاب، والسلام عليكم. Since the late 1980s, Michigan State University biologist Richard Lenski has been running a long-term evolution experiment with E. coli bacteria. A staunch supporter of Darwinian evolution, Lenski wanted to follow a population of bacteria over time and see what new functions would evolve. I'm a big fan of this experiment because it does not put out a model. It's not a computer model. It's not a theory. What he did was let evolution happen on its own and say, what did it do? By 2014, Lenski and his researchers had grown over 60,000 generations of bacteria. That's equivalent to, say, a million years in the lifespan of a large animal like us. And there have been trillions upon trillions of different bacteria that have been born and died in his flasks. Although often cited as providing evidence for Darwin's theory, Lenski's experiments are perhaps most revealing in what they haven't produced. We don't find a new protein with a new fold with a new function. By and large, these are deletions, insertions, rearrangements of information that's already present. We don't find a new protein with a new fold with a new function. We don't find a new protein with a new fold with a new function. It's in the woods. How did you hear it? We heard it from our house. Now my kid says it's a baby. I said it's an animal. Like, finally got me up here. We did find it. Right under here. Oh, I'm so sorry. I'm so sorry. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلاً.